السلام عليكم شباب، هاي tour للبيت، كلها طيور حلوة مفولة مفولة، ما ابيها واحد يتعيب. طيور كلها حلوة، بيهن يرعشن، بيهن مقلوبات، هاي طير افح المقلوبات. بناتن وياهن، ذن اثنين، هذا واحد. طيور كلها حلوة. شوفوا شباب، ما بيها يمكن 3 عيون بيض. طيور كلها حلوة وعمرها حلو، ما بيها طير كبير. راح اخلي رقمي واللي يريدهن بخدمته.